الموضوع تاع اليوم هو تساؤل وحيرة تمر بها أي أم، وخاصة الأمهات الجدد، اللي هو: وعلاش البيبي تاعي راه يبكي؟ واش البيبي تاعي راه يبكي؟ علاش ما راهوش يسكت؟ راني جربت كلش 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 كلش، وعلاش مش حاب يسكت؟ دونك الإجابة راح تكون هنا. ماذا بكم تكملوا لا فيديو للاخر. دوكو باش نفهموا المشكل هذا والإشكال هذا لازم نفهموا البكاء. دونك نبداو نحكيو على البكاء من الاول باش نفهموا واش هو البكاء، خاصه بالنسبه للرضيع. الفو سافوار انه في الايام الاولى، في اول ايام مرحله الامومه عند المراه هذيك، او في الايام الاولى لحياه هذاك الرضيع، الام تكون ضائعه، تكون فريمون ضائعه، وخاصه كما قلت لكم كيكون المولود الاول، يعني هذيك تجربتها الاولى تكون ضائعه، تكون تعبانه، تكون اب اند داون، البيبي بلوز ايتو، وهاد الحوايج ياثروا عليها. دوكو كيكون الابن تاعها يبكي، هاد الحاجه يمكن انها تخلق قلق وفرستراسيون، انها ما تقدرش تفهم وعلاش راهو يبكي، وزيد على ذلك تولي تحس بال سو كولبابيليز، تقول لك بالك انا ما رانيش ام مليحه، بالك انا غلطت ما عرفتش ندير له الحاجه ديك، بالك انا اللي وجعته، بالك انا اللي ظلمته. وهاد الحاجه سي سكون ابل ان سيركل فيسيو، سيتادير كو عمرها ما راح تخرج منها اذا ما عرفتش وما فهمتش وعلاه البيبي تاعها راه يبكي. كيما على بالكم باللي البيبي في اللحظه اللي يخرج منها من بطن الام، اول حاجه يقوم بها هي البكاء، وهذا الشيء نسميوه صرخه الولاده. وش هي صرخه الولاده؟ وش هو البكاء هذاك؟ كاين ياسر يقول لك باللي هذاك البكاء ما عنده حتى معنى، بصح هنا لازم تعرفوا باللي هذيك الصرخه الاولى وهذاك البكاء عنده معنى كبير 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 كبير، اللي هو ديجا ان سينيو دو فيتاليتي، يعني دليل على الحياه. وهذيك الصرخه وعلى بالنا كل سيرتو اللي عدينا عليها، وربي يرزق اي وحده مازالت ما وصلتش لهذا الشيء، وان شاء الله يرزقكم كامل بهذه النعمه يا ربي. على بالكم باللي اكثر حاجه تسناها الام او الاولياء في زوز كي يخرج البيبي هي سماع هذيك الصرخه وع هذيك والعياط هذاك، راهو اكثر حاجه نستناوها، لانه يدل على انه البيبي راهو حي. ثاني شيء هو التعبير عن حاله نفسيه وحاله الطفل. تقولوا لي كيفاش؟ حاول لكم انا كيفاش. سيكو حطوا في بالكم بلي هذاك البيبي راهو عنده 9 شهور وهو في كرش امه، او حتى 7 شهور بور لي بريماتوري، راهو قريب من امه، راهو يسمع، بصح ما راهوش يسمع قريب كيما راح يسمع الوقت انه يولد فيه، راهو في مكان دافئ، مكان هادئ، مكان مطمئن ليه، وخرج للدنيا. لدرجه حراره ما راهيش كيما درجه الحراره اللي كان فيها، خرج لي اصوات هذيك شفتوا الاصوات تاع لي ماشين هذوك اللي يكونوا اونطوري بلا مامون تي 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 تي، هذيك حنا تباننا نورمال باسكو موالفين، بصح هو راه حس كبير، راه يضرب، خرج من كان وحده في مكان ويحس بامه، يحس باصوات والاب عن طريق بطن امه، بصح دركا راه يشوف فيهم دايرين به، راه يحسهم دايرين به، راه غاشي، راهي بيئه ما كانش فيها. دونك هنا يصرى اصطدام للبيبي هذاك بيئه ومحيط جديد عليه. اي اوسي كان يتنفس عن طريق امه، دركا راهو يتنفس وحده، راهو هواء الاكسجين هذاك راهو دخل في الرئتين نتاعو، راهو دخل في الجسم نتاعو. دونك سي ان شوك، لونفون في الوقت هذاك يصرالو ان شوك من جويه كل اللي يخليوه يعبر بطريقه واحده، وهي البكاء. تكون اول بكيه للطفل، اول تعبير للطفل، وهذيك هي البكيه اللي نقولوا حنا عندها حتى معنى. هي صحيح اون كيلكو سورت في الاول ما تكونش عندها معنى، بصح لي ساج فام هذوك اللي دايرين لي سبيسياليست اللي دايرين لا مامون لونفون والام يعطيو هذيك البكيه معنى، يعطوها مدلول. دونك الطفل منه جاي واش حيولي يعبر بالبكاء، باسكو عرف باللي راهو هذاك الشيء
عنده معنى باللي الاستجابه الرغبه من رغباته راح تكون بالبكاء. اوتوماتيكمون البيبي ما راهوش يعرف يهضر، سي با كومونيكي انكور، دونك راح يخلي لو بروسيسوس هذاك يولي اداه اتصال عنده. يعني اذا جاع راح يبكي، اذا عطش راح يبكي، اذا خمش في روحه لاكوش خامجه راح يبكي، اذا عنده بوبو كرشو توجع فيه، عنده دي كوليك رايح يبكي، اذا احتاج امه رايح يبكي. دونك قادر يشبع ياكل صاي ما عندوش وجع ويبقى يبكي، ماشي معناتها بلي انت اوطون كو ماما راكي قمتي بحاجه غلطه ولا غلطتي معاه ولا وجعتيه ولا نو، سي جوست كيما انت تكوني ما راكيش بيان ولا ميم بيان تقعدي تحكي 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 باسكو تقدري تخرجي هذوك التعابير بالهضره. هو مازال ما يقدرش يهضر، دونك حيبقى يبكي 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 باش يعبر على اي حاجه قبل ما يكتشف ادوات التعبير الاخرى اللي تجي في الاسابيع الاخرى بعد الولاده، اللي هي الابتسامه ولا النظرات التقليد، هادوك يجيو باغ لا سويت. مي بوغ ان بروميير طون رايح يبكي. بعد في الايام هذيك الطفل راح يتعلق بسكون ابل اون فيغور داتاشمون اللي هي تكون الام جينيرالمون، وفي غياب الام تكون الانسان اللي راهو يسوكيب بالونفون هذاك. ce que Lacan a appelé l'autre الاخر هذاك هو اللي يعطي معنى للبكاء تاع الطفل، ومن هذاك الشيء يولي البكاء اداه للتعبير. نوعين من الامهات او الاشخاص اللي يعتنيوا بالطفل. عندنا النوع اللي يقول لك لا خليه يبكي، بدلتي له لاكوش، عطيتيه ياكل، عطيتيه يشرب، ما عندوش وجع، خليه يبكي او يبكي بركه ما عنده حتى معنى، خليه يبكي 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 حتى يسكت. ما تولفيهش بالحزن راكي حتحصلي فيه، ما تولفيهش كل ما يقول اي تروحي له تجري، ما تولفيهش هكا ما تولفيهش هكا. باسكو لي سيني فيتو سولون او هما الاكل والشرب والبرد والسخانه والوجاع الالم وبرك. هادو هما واش قادر يحتاج الطفل. بصح حنايا لا، الطفل يحتاج اكثر من هكا، يحتاج القرب من الام، يحتاج لو بو ا بو كي امبورطون بربي ان شاء الله راح نحكي لكم عليه في لي فيديو جايين باسكو سي ان سوجي ا بار لي لازم نتريتيه بفاسون مفصله. يحتاج التلامس الجسدي هذاك مع الام، يحتاج الحنان، يحتاج انه يحس باللي راكي قريبه ليه، يحتاجك تلعبي معاه، يحتاجك تتفاعلي معاه. ما يحتاجش انه يقعد في بلاصه واحده ويبكي حتى يسكت ولا يقعد قدام ان ايكران ويكون انيوري. النوع الثاني من لي بارون هما البيبي يشوفي يقول تلقى حاجه تجي تهزو واش بيك ولا تبكي، انا عطيتك شربتي انا عطيتك كليتي، وتلقاها جوغ ستريسي هكا وما راهيش بيان ويساي دو كومبروندر اي تو. هذه انا ما راهيش مليحه. واش في فوز اكسبليكي، حتقولوا لي بس ما قلتي ما تخليوهش يبكي وقلتوا ما تستجيبولوش في ساعه. خير الامور اوسطها. البيبي الاخر اللي جوست يفي ان سيني لا ماما تروح تجري وما تخليش حتى يطلب، هذاك تانا سي با بيان، لانه البيبي هذاك ما يوليش يعرف كيف ما يطلب الحاجه، باسكو الام راهي توجور هنا قبل ما يقول اي راهي هنا، قبل ما يقول جعت راهي هنا، قبل ما يقول عطشت راهي هنا. دونك لازم نكونوا في النص. كيفاش نكونوا في النص؟ ان نستجيبوا الرغبات تاع الطفل تاعنا. اذا حسيتي ولدك ما راهوش حاب يرقد وحده، حطيه فوقك ورقد. اذا حسيتيه حاب يلعب وانت عندك الشغل، تقدري ديري بوز في الشغل هذاك وتقعدي تلعبي مع ابنك، بصح ماشي معناتها تقعدي طول الوقت انت هزته ودوري به وما تخليهش انه يبكي ولا يدوموندي الحاجه هذيك. القاعده اللي لازم تعرفوها هي un bébé ignoré est égal à un bébé fou. un bébé اللي راهو ديما كولي في لا ماما وما تخليلوش الفرصه انه يطلب، هاد الحاجه راح تؤدي الى تاخر في الكلام. بعد كي يتطور جوستومون البكاء ويولي في مرحله الكلام والطلب، لو بيبي هذاك ما يعرفش يطلب لانه الام ما خلاتوش. اذا الطفل هذاك ما فقدش الحاجه هذيك، ما تكونش عنده رغبه، وكي تكون ما عندوش رغبه ما يكونش عنده طلب، واذا ما كانش عنده طلب ما كانش هناك كلام، ما كانش هناك اون اكسبرسيون. سيتادير اذا الام راهي طول طون تما ما تخليهش دقيقه يقعد بلا بها،
الطفل هذاك يفا با افوار لانتيغي انه يطلب الحاجه هذيك، باسكو ما عندوش فقدان للحاجه، ما عندوش رغبه وما يكونش عنده طلب باش يكومونيكي ويطلب من الام انها دير الحاجه هذيك. وحبيت نختم لكم هاد لا فيديو بواحد المقوله اللي نحبها ياسر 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 ياسر، اللي يقولها لاكون، ونصحكم انكم تقراو عليه شويه وعلى الدراسات اللي قام بها. المقوله هي toute demande est une demande d'amour. يعني أي طلب يقوم به الطفل وخاصة الرضيع راهو طلب لمحبة، سيتادير ماهوش يبكي هكاك، ماهوش تستات، ماهوش فشوش راهو مفشش راهو يبكي، راهو مدلل، يستت بركة، راني نعرفو ستوت والبكا تستات. نو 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 نو. un bébé n'a pas la compétence هذيك انه يجو لا كوميدي، انه يستت، انه يفشش ولا يدلل كيما نقولوا. نو، il est juste en train de demander de l'amour، الحب، راهو يطلب في الحب. وهذا كما نقولوا من اضعف حقوق الطفل والرضيع، انه يتلقى الحب، يتلقى الاهتمام، يتلقى هذيك القرب والحنان من عند الام نتاعو او الاب نتاعو او اي شخص راهو يعتني به. دونك نصيحتي ونقولها ونعاودها وهضرت فيها ياسر، هي شبعوا ولادكم حنانه، شبعوا ولادكم حنانه، وهاد الحاجه عمركم ما حتندموا عليها، لانها ديجا حق الطفل ولانها واجب من الاولياء وحاجه لا تعوض. الطفل اللي راهو شابع حنانه طفل متوازن مستقبلا، الطفل اللي ناقص حنانه راهو الطفل غير متوازن مستقبلا. فوالا كملنا موضوع اليوم، نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله في موضوع اخر. entre temps ما تنساوش تابونيو لاشين تاعي وتبارطاجيو هاد لا فيديو مع امهات اخرى اللي تشوفوا باللي قادره تنفعهم هاد الفيديو. ميرسي، باي باي.